هي البنات والستات اللي اسرارها كلها في الشقق. الست اللي بتجيب صاحبتها تدخلها اوضه النوم وتقعد توريها وتفتح دولابها وتوريها هدومها وادق الاسرار ليها وتحكي لها هي وجوزها ايه اللي بيحصل. اه والله حاجات كتير كده. طب فين الحياء؟ يعني انتوا خلاص البرقع الحياء اتشال للدرجه دي، خلاص ما بقاش فيه، اتشال. في خصوصية مهما كانت دي قريبتك أو صديقتك أو إيه، انتوا الاتنين أنتيم وحاجة واحدة، ما ينفعش تعرفيها أسرارك. ده أسرار غرفة النوم دي ما تتقالش حتى لأمك، يعني أمك ما تقولهاش أسرار غرفة نومك. هتقولي لصديقتك وجارتك وصاحبتك وزميلتك اللي بقالها سنين؟ ما ينفعش. خلوا في خطوط حمراء، حطوا حدود، حطوا خط أحمر، خط أحمر، بيتك خط احمر، اوضتك خط احمر، دولابك خط احمر. اسرار اوضه نومك دي تتقفل ما تتقلش، انت بس اللي تخشيها. يعني انت كست متجوزه انت وجوزك بس. حتى لو واحده مش متجوزه منفصله او بنت او منفصله، ما تدخليش صاحبتك اوضه نومك، ما توريهاش هدومك واسرارك وبرفاناتك وحاجتك. الحاجه دي بتتنزل لما يكون مقربه ليك. ده ممكن حد غريب مثلا، واحدة غريبة تدخل تلمح حاجة انت حطاها مش مشكلة خلاص، لكن عارفة اللي تكون صاحبتك دي وانتمتك وداخلة خارجة معاكي بتقارن، بتقول اشمعنى هي عندها كده وانا ما عنديش. الغبة، الغبة مطلوبة. انك ايه، تقول يا رب يبقى عندي زي فلان ويزيدوا بركة. لكن الحسد، دول بيحسدوا بقى. صاحبتك انتمتك لما تخش تشوف حاجتك تحسدك، تقول اشمعنى هي عندها وانا لا، اشمعنى هي عندها وانا لا. الحسد يظهر بقى، الحقد والحسد يبان ويظهر. فبلاش تحقدوا، يعني بلاش تبينوا انتوا حاجتكم عشان الناس ما تحقدش عليكم وتحسدكم. العين ترشق فيكي. انتوا مش مصدقين، ده في ناس بتمرض وبتموت من العين والحسد. لما تقولي لي انا كذا وتعالي اوضه النوم نشرب حاجه مثلا قهوه ولا حاجه وانا بروق حاجه في اوضه النوم تعالي معايا، ما انت بعتبرها انتوا الاتنين واحد. فقلت لها تعالي ادخلي معايا اوضه النوم، انا بعمل حاجه، بروق حاجه، بروق الدولاب، بروق اوضه النوم، بغير ملايه، بعمل اي حاجه، بهوي الاوضه، تعالي. وتدخل معاكي. ما هي بتحبك وانت بتحبيها، ما انتوا اصدقاء وعشره بقى. وتشوف بقى كل حاجه، اشمعنى هي عندها الهدوم دي، اشمعنى هي عندها الحاجات دي، اشمعنى هي اوضتها كده، اشمعنى هي كده. وانت بقى ما تكتفيش بكده، لا، المتجوزه مثلا لا دي تكمل بقى الاسرار. ده انا وجوزي كانها مثلا عادي كده. ما بتتكسفوش مثلا؟ يعني ما بيبقاش في حياء، ده الواحد بيختشي من اقرب الناس ليه، بيتكسف. انتوا عادي كده تحكوا وعادي كأن طبيعي يعني. يعني خلوا فيه مثلا حاجة شوية، ما تحكيش اول اسرار اوضه النوم، خديها في الريسبشن واحكوا الحاجات العاديه. انا خرجت، انا جبت كذا للبيت، عملت اكلة كذا، هتعملي ايه بكره، جبت حاجات للبيت، اشتريت مشتريات البيت، ايه رايك فيه، عاوز تغيير، عاوز وش نظافه، اغير انتريه ده، انجده، اعمل الحاجات دي عاديه. لكن ما تدخلهاش في ادق تفاصيل حياتك. اوضه نومك، اوضه نومك وملابسك الداخليه خط احمر. اقول ايه اكتر من كده؟ ايوه انتوا بتدخلوهم اوضه النوم وبتشوروهم ملابسك الداخليه وتقولي لها الطقم ده احلى ولا ده، انا لبست كده وهلبس كذا. بتعملوا كده كتير قوي، بيعملوا كده كتير، مش كل الناس، معظم الناس وكتير قوي بيعملوا كده وفاكرين دي حاجه عاديه. هي هتقولك عادي المصلحه، اعملي كذا وارمي دي وهاتي دي ودي احلى من دي. مهما كانت بتحبك ممكن تنصحك، لكن جواها برضه هيبقى ايه، في نوع من يعني من الحقد، بالغيرة، تحسدك. مش بتكرهك، ممكن ما بتكرهكيش ولا حاجة، بس ده طبيعة البشر كده. مش كل الناس متسامحة مع نفسها، ومش كل الناس بتتمنى الخير لغيرها، مش كل الناس بتتمنى الخير لغيرها. فبلاش الفيديو ده، بلاش أسرار أوضة نومك بالذات تطلع لأقرب الناس ليك. حطي عليها خط أحمر، بلاش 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 بلاش. عشان بعد كده هيحصل عواقب هتندمي عليها وتقولي يا ريتني ما قلت ولا وريت حاجتي لحد. لان بيحصل ايه، تلاقي البيت ده اتخرب، اتطلقتي، عييتي، مرضتي، تلاقي خناقات كل يوم، بعد الشر عنكم كلكم، بس ده اللي بيحصل. تنكروا انه في واحده اتعرضت لكده لما دخلت صاحبتها او قريبتها اوضه النوم قالت لها كل حاجه، حصل مشاكل؟ تنكروا؟ لو واحده تنكر تقول لي حصل ولا ما حصلش، قولوا لي في الكومنتات تحت حصل ولا لا، معاكوا او مع غيركوا او سمعتوا.
سمعته عند غيركم. بس انا كنت بنصحكم. عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس يوصلكوا كل فيديو جديد. اشتركوا في القناة يا حبايبي فضلا وليس امرا. سلام عليكم.